السلام عليكم. الاخوة اللي كيسولوا كيفاش كنقراو ال plan ديال البني ولا ديال الفصاله، بالنسبة ليا ال plan d'archi ساهل مقارنة مع ال plan ديال ال coffrage ولا ديال الحديد. ال plan ديال ال coffrage وديال الحديد فيه بزاف ديال les détails والحسابات، وكيتطلب الممارسة والوقت باش تضبط كلشي. داكشي علاش الا شفتوا الاغلبية ديال الفيديوهات اللي كنحط كتكون على ال plan ديال الحديد ولا ال coffrage. وبالنسبة باش تقرا ال plan ديال البني، يكفي انك تكون كتعرف العبارات، يعني كتعرف الارقام، وتكون يكون عندك شوية ديال التركيز وشوية ديال التكنيك ديال الخدمه. يعني اللي معلم وعنده مع العبارات راه غادي يجي ساهل. مثلا هنا في الجنب عندي العبارات، هنا لداخل عندي 20 في هاد الحيط ديال ال joint اللي هنا، 82، عاوتاني 20 في الحيط، 4 متر و5، هاد الحيط 10 سنتيم، 82، هنا 60 ديال البلاكار. في السميات مثلا غنلقى هنا هذا chambre، مكتوبة chambre séjour، chambre salle de bain، يعني طواليت ولا حمام. والبيبان بحال دابا مثلا هاد P9، هاديك porte 9، porte 6، porte 7، هادي باب ديال الدخلة، هادي باب ديال البيت، هادي باب ديال الحمام. بالنسبة للبيبان، العبارات ديالهم راه غالبا اما كيكونوا standard، مثلا الحمامات كتكون فيهم واحد العبار معين، والبيوت فيهم واحد العبار معين، والبيبان ديال الدخلات فيهم حتى هما كذلك واحد العبار معين، وكيمشي داكشي على الخدمة كامله. مثلا الباب ديال الدخلة فيها مترو 5 في كل شيء، الباب ديال البيت مثلا فيها مترو في كل شيء، الباب ديال الطواليت فيها 90 ولا 85 في كل شيء. يعني هادشي واخا ما كيكونش مثلا مكتوب هنايا كيتحدد. بالنسبة مثلا في ال traçage، فاش كنبغي نتراسي، ضربت مثلا هذا ديال ال joint، ضربت هذا ديال برا، درت 20، غادي ندير 2 و83، كنزيد واحد 3 سنتيم ديال المرطوب، سنتيم ونص من هنا وسنتيم ونص من هنا. عاوتاني وندير عاوتاني في هذا 4 متر و5، ندير 4 متر و8. يعني كل عبار كنزيد فيه داك 3 سنتيم باش نخلي حق المرطوب. بالنسبة لهادو ديال الجناب، مثلا هنا راه عندي 42 في هاد الباليزه الاولى، 22 ديال الشرجم، مترو و1 في الباليزه الثانيه، وكنبقى غادي. وحتى الشراجم والبيبان كنزيدو فيهم داك 2 سنتيم باش ال faux cadre ما كيجيش مزير، وهكا كنبقى غادي. يعني اي بيت ولا كوزينه ولا عندي العبار ديالو من هاد الجهة وعندي العبار ديالو من الجهة الاخرى. هاد PF1، هادي porte fenêtre 1، يعني شرجم وباب. وال plan ديال البني ما كنلقاش فيه بزاف ديال les coupes، كنلقى واحد la coupe وحده، واحد التقطيعه اللي كتحدد ليا العلو ديال الشراجم وديال البيبان. هادي باش ما نطولش بزاف، في الفيديو الجاي ان شاء الله نشوفوا هاد la coupe هادي. وبالنسبة لهاد 3 سنتيم اللي كنزيد في كل عبار باش ما تعطينيش الزيادة وباش ما تخربقش ليا العبار، هاد ال double croisé، مثلا الحيط ديال 20 اللي مدوبل كنحاول ندير فيه غير 18 باش نخلي له 1 سنتيم من هنا وسنتيم من هنا المرطوب باش يوصل 20 ديالو. وبالنسبة للحيط اللي فيه 1، هذاك راه ياجوره ديال 6، يلاه فيها 6 سنتيم ونص ولا 6 سنتيم، يعني هذاك اصلا راه عاطي المرطوب من جوج جهات، هذاك كيخلي لي واحد 2 سنتيم من كل جهه. بالنسبة للحيط اللي فيه ياجوره وحده، راه الا تبعتو بالعبار exact راه غيخرج لي الناقص، فراه ضروري خاصني نزيد ندير الزيادة في كل عبار باش منها كنخرج العبار exact ومنها كنخلي له المرطوب ديالو.